عملت ستريبس كداب، ستريبس فراخ من غير فراخ. بصوا يا جماعه الحلاوه والجمال، تحسوا انه جواه فراخ وريحته فيها فراخ، بس هو كداب من غير فراخ. معاكم الشيف ابانوب صاحب الوصفات الكدابه، ولو شاطرين قولوا لي الستريبس ده جواه ايه. عندي كده اول خطوه، عندي كده ميه تكون ساقعه جدا، حطيت فيها ملح وحطيت فيها فلفل اسود، معلقه كده من الكاري وكمان السبع بهارات وشويه من البابريكا المدخنه، ونزلت كده بمعلقه كبيره من الدبس الرمان وكمان معلقه كبيره من الكاتشب، واقلب بقى كل الكلام ده. وهي دي بقى ايه سر الخلطه. طيب هستخدم فراخ، تعالوا بقى اقول لكم هستخدم ايه مكان الفراخ. انا عندي بتنجان اللي هو البتنجان الاسود، على فكره البتنجان هيودي الستريبس في حته تانيه خالص. يلا بينا يلا بينا. اول حاجه كده هنقشر البتنجان، وعايز ابعت رساله لامي واقول لها افتخري بابنك علشان ما هدرتش نص البتنجانه في تقشيرها. بصوا شايفين القشره انا مطلعها ازاي؟ يلا قولوا لي سلم ايديك فين يا جماعه، تشجيعكم وحشتوني جدا. بصوا بقى هقسم بقى البتنجانه دي واقطعها شرايح، وكل شريحه كده هابدأ كده إيه أقسّمها شبه الصوابع، بس بُصّوا تكون إيه مليانة شوية كده، ما تكونش خفيفة، عشان لو خفيفة الستريبس بتاعنا هيتحرق. تمام، تمام، تمام. هابدأ بقى آخُد بقى الفراخ بتاعتنا اللي هي الفراخ الكدّابة دلوقتي، وأبدأ كده أحطّها فين، أحطّها في الخلطة اللي أنا عملتها لها بالمَيّة والحاجات اللي أنا حطيتها جواها. وبعد كده عندي حوالي كده كوبايتين من الدقيق، حطيت عليهم نشا، وكمان حطيت ملح وبابريكا مدخنة وشوية من الكاري، وده بقى اللي هيدّي طعم إيه، طعم الفراخ. هاسألكم بقى سؤال مهم جدًا، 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 أنا حطيت دبس رمان والّا حطيت صويا صوص في الوصفة دي؟ لو فاكرين اكتبوا لي في الكومنتات. عندي بقى شوية بطاطس كده بدأت إيه، بدأت أحمّرهم وأحطّهم في الصينية بتاعة التقديم. عندي بقى البتنجان بتاعنا أو الفراخ الكدابة، هابدأ كده آخُدها وأحطّها فين، أحطّها جوّه الدقيق، وأكرّر بقى الخطوة الحلوة دي فين، في باقي البتنجان. أهم حاجة يا جماعة تكون إيد نضيفة في المَيّة وإيد إيه، إيد بتحُط الدقيق. عايز أقول لكم حاجة مهمة جدًا، إن الوصفات اللي إحنا بنعملها بجد لو أنتم جربتوها هتعجبكم جدًا، ولازم تشيّروها لكل حبايبكم، علشان إحنا بننوّع، باحاول كده أقدّم لكم كل جديد. باخد بقى الستريبس بتاعنا كده بعد ما حطيته في الدقيق أول مرّة، بارجّعه في المَيّة الساقعة اللي أنا حطيته فيها دي اللي فيها الخلطة، وبارجّعه تاني في الدقيق، ويالّا بقى ننفّضه من أي دقيق زيادة، وهوب على فين، على الزيت بتاعنا. عايز أقول لكم إن البتنجان طبعًا، طبعًا عمره في الوصفة دي ما هيشرب زيت. عندي بقى إيه، شوية الكاتشب الحلوين، وتعالوا بقى نرجع للبتنجان. هابدأ بقى أدّي له تقليبة، وخلّي بالكم بقى وأنتم بتقلّبوه عشان البتنجان خفيف جدًا يا جماعة والزيت غزير، فالبتنجان لازم كده إيه، نعامله معاملة رقيقة شوية. وبجد، بجد لو جرّبتوا الوصفة دي هتعجبكم، ويا سلام لو عملتوا بقى ساندوتشات كده وحطيتوا بقى كاتشب بقى وشوية إيه، مايونيز صيامي أو شوية تومية مع شوية بطاطس كده محمّرة، بجد الولاد هينبسطوا جدًا بالوصفة دي وهينبهروا بيها. شايفين الحلاوة والجمال؟ النهارده عملت ستريبس كدّاب من غير فراخ، وأنا اسمي أبانوب بس مش كدّاب أنا حقيقي يا جماعة، وكل سنة وأنتم طيبين. ولو عجبتكم الوصفة اعملوا لها شير لكل حبايبكم وقولوا لهم تابعوا أبانوب.